غالب الخفاجي. تأثر بالحادث. عزيزي. حبيبي. فدوى لعينك القصيدة مال حادث. انا خادمك علاوي، طبعا. فدوى القصيدة العينك. بعيدا عن الشعر، القصيدة موضوعية. الله يسلمك. ومع انها طلبتها انا بخدمتك. الله يسلمك خادم الحسين حبيبي. يقول مو بي الذنب علاوي، مو بي الذنب على الجاي بي يصير. حظ من الزغر وياي ما قاعد. مو بي الذنب على الجاي بي يصير، حظ من الزغر وياي ما ما قاعد. قاعد. لا انا اللي اتيها بصحراء لو كان الليل، ولا انا الخلا وحقه بحكي البارد، بس هي المصيبة الدنيا هم محظوظ. اي بالله. ومن عند الفقر ما اعرف ايش رايد. ايش رايك؟ لا كاتل لسيد، لا مأذي انسان، لا عند طمع، لا كره، لا حاقد. اي بالله. اقول ان بلكي تفرج والعمر خلصان ويفضحني الفقر كل ما احظ زايد. الله ولا حد. تتوقع مرة امشي وصادفت مصباح، اجيت اركض عليه واستشهد المارد. واذا اريد اشتري حاجة واطب للسوق قبل لا اساله بيش القى السعر زايد. الله الله. رغم كل ذن عجبك ما مذنق راس. معدل. لأن من زغر احب ديرة القائد. معدل. خادمك انا. فدوى لعينك. طبعا الله القصيدة ما يسلمك. حافظها. الله يحفظك. الله يسلمك. طيب.